Ladies and gentlemen. Let music. تحبوا الروك؟ الروك يلا. Let Music，这个节目我们很喜欢看。 Let music is the best in the country. Let music. Let music, let music, let music. Let music. Let music. Let music. Let music. صحيتو إلى تحبين رقزن في مغارين الوشول. أيها السادة والسيدات، mesdames, mesdemoiselles et messieurs, bonsoir, good evening, buenas tardes, buena noche, guten Abend. خير غاسل جني لاباس، وإن شاء الله قاع تكونوا لاباس، ومرحبا بكم في بلاد ميوزك. هذه فريد. مساء الخير عليكم ومرحبا بكم على سلامتكم في حصة بلاد ميوزك. هاد العشية mini spéciale اللي نجوزكم les bons meilleurs, les moments meilleurs تاع بلاد ميوزك، les clips, les interviews مع الفنانين، ودوك نزيدو نشوفوا مع كمال. نعم، في بلاد ميوزك هذه راكم رايحين تشوفوا واش شفتوا، واش عجبكم، واش راطيتوا تاني في بلاد ميوزك من نهار اللي بدات حتى البلاد ميوزك اللي فاتت. نعاود نفهمكم، تما راح نجوزو لكم les meilleurs moments de بلاد ميوزك، les meilleures interviews, les interviews اللي عجبوكم، les meilleurs clips, les meilleurs, la meilleure نشره، le meilleur J'en ai marre, le meilleur reportage و le meilleur moment de بلاد ميوزك. هادشي كاع راح تكتشفوه منا حتى تخلص الحصة. اذا ما كانش التليفون، ما كانش البراوات، ما كاين والو، اسطاليو وتبعوا معنا هاد الحصة. نزيدو نقول لكم باللي هاد الحصة هي تكون الاخيرة، خاطر راح ننطلقوا في عطله صيفية ان شاء الله. نروحوا نريحوا شوية خير، نروحوا نستعفوا شوية ونعاودوا نوليو. واغتنم هذه الفرصة باش نشكر شخصيا كاع الناس اللي قاموا بكل المساعدات بيعاونونا باش تجوز هاد بلاد ميوزك. الناس اللي عاونونا بحاجة برك، صحيت، يعطيك الصحة، يخدمك معاك كذا، هذوك كاع اللي طلعونا ال moral يعطيكم الصحة، الفرقة التقنية والناس كاع اللي يحبونا في الدشرات برا وبحرا. جوين ما كانش تلفزيون bien sûr، هذه على بالكم. اذا في بلاد ميوزك هذه نطلبوا تانيك، نتمناو ان شاء الله نكونوا عجبناكم. إذا عجبناكم هذا الشيء يفرحنا، إذا جرحناكم ولا ما كناش كما لازم نكونوا نطلبوا منكم تسمحوا لنا، واللي ما يغلطش غير اللي ما يخدمش. هذا هو في بلاد ميوزك هاد العشية، ريحوا معنا، vous n'allez pas le regretter. شوفوا بلاد ميوزك. دوك نخليكم مع les meilleurs clips اللي يجوزوا في بلاد ميوزك، ودوك كامل يطلع التفاصيل عليهم. ماشي les meilleurs clips اللي جازوا في بلاد ميوزك، بصح les clips اللي عجبوكم اللي مشاو bien في بلاد ميوزك. les meilleurs clips هادو ils font partie d'une surprise ثاني اللي راهي هنا في بلاد ميوزك هاد العشية. نبداو بنجوم الصف سيدي يحيى، كليب اللي جاز عجبكم طلع premier ثانيك، وهذا انتم اللي طلعتوه. ايناس ربع عصمه، وال troisième شاب مامي والشابة سهيلة الازرق السعاني. قال لك يا نجري هو يجري، عييت نجري وما لحقتوش، راهو زهر وغالب زهري، ربي عطاه ما نحسدوش. شوفوا سمعوا معنا اذا حبيتوا bien sûr. شوفوا.